احنا مجتمع صار عندنا الفساد مو عيب، مو اكو مجتمعات الوحدة تطلع ويا صاحبها مو عيب، احنا عندنا تطلع ويا صاحبها عيب، يقصون راسها عليه. احنا عندنا اللي يبوق ويرجع بالبيت بالليل يقول للاهل انطوني رشوة، او قاعد بالخطار ويطلع على العائلة على الهول شايل الجنطتين محملات دولارات، انه هذا الجي خطار انطاه رشوة، العائلة تحتفل، بابا وين راح نروح؟ نشتري لنا بيت بدبي، وين راح تودينا؟